ايه هسه الامور كلها لوز، كل شيء كامل. لك شنو جاي تسوي؟ يعني شو تشوف قدامك؟ انا صرت مدرس خصوصي، واذا تريد تدرس يمي راح احسب لك بالشهر 15,000 ببلاش، مو هاي لان انت اخوي. لك شنو مدرس خصوصي؟ هاي ايش بيك كرار؟ هو انت راد لك مدرس خصوصي؟ تريد الطلاب كلهم يرسمون؟ طلاب يرسمون؟ ايش بيك مروان؟ طالب يدرس يمي ويرسب حتى الزم الشهادة مالته واشققها، تحكي صدق انت؟ دي يلا على اساس هي شلون شهادة؟ كلها اصفاره وخطوط حمر، وبعدين تعال اقول لك انت ابتدائية ما مكمل، شلون تريد تصير مدرس خصوصي؟ لك بابا انا موهبة، انا موهبة، تخيل حتى اللغة الصينية احكي. ايه. والله احكينا صيني. اسمع، تشورن تشرن تشورن تشون تشن تشن ترارن تشن تشون. شنو معناها هاي بالله؟ معناها شوف الوجه والعيون، اضحك امامك سعدون. لا هاي اذا ما جبت لنا مشكلة او عركة ايش كبر هزقتها فلا تسمى مروان. دروح مروان دروح، خلينا نشتغل. اقول لك علاء، هذا مدرس خصوصي صاير هنا وقريب علينا، ليش ما نجيب جاهلنا يدرسون يمه؟ شو تقول؟ اي والله احسن شيء حتى يتعلمون اكثر ويفهمون اكثر. ايه ومبين خوش مدرس، باع بيتهم ما شاء الله. يلا اللي عاد خلينا نروح نجيب جهالنا ونجي. يلا امشي. يلا امشي. السلام عليكم استاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. استاذ جهالنا يمك ونريدك تدرسهم. والله أخي العزيز أني أتمنى أدرسهم جهالنا الحلوين، بس تعرف يعني أني العدد صار عندي كلش هواي، وحتى من غير مناطق صاروا يجيبون جهالهم ويدرسونهم يمي، فأني أعتذر جدا. لا استاذ الله عليك. لا لا ما أقدر. لا لا استاذ لا. لا لا لا. استاذ دعت امك. لا ما أقدر ما أقدر. لا استاذ انت مبين عليك خوش مدرس وكلش قوي، واحنا نريد جهالنا يطلعون من يمك شطار. يلا يلا مو مشكلة، ما يخالف. ايش قد نعطيك بالشهر استاذ؟ لا بالعكس، اصلا اني الفلوس اخر شيء عندي اطلبها. لا استاذ ما يصير، قول ايش قد تاخذ؟ والله اني بما انه تدريسي جيد جدا وممتاز فاخذ على الطالب 50,000 بالشهر. ها هي موافقين. ها هي، يلا يا طلاب تفضلوا تفضلوا. تفضلوا حبيبي تفضلوا. تفضلوا طلابي الاعزاء. بعد ما اوصيك عليهم استاذ. لا لا يمي. مشكور. الله وياكم. الله في مال الله. الله وياكم اخوي العزيز. الله وياكم الله وياكم. شكو منو؟ شنو هاي؟ تضرب الاستاذ؟ والله عيب. ولكم عيب من الوادم، والله عيب، والله عيب، ولكم عيب من الوادم. يا اخي مو عيب عليك؟ دزينا جهالنا على مود تدرسهم ومطينك فلوس تلعبهم دومنا، والله ما تستحي. لا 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 لا، انتم مفتهمين غلط، ترى اني جاي اقريهم رياضيات. مثلا مصطفى شو سي ايش قد تصير؟ استاذ 9. احسنت. زين 4 و4 شو تصير؟ دور جهار. احسنت صفقوله. دور جهار مو اليوم الا قلت لك بالدوشك. ولكم عيب من الوادم، والله عيب والله عيب والله عيب والله عيب، ولكم عيب من الوادم، والله عيب والله عيب.